هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، بحمد لله تعالى فقد تم افتتاح بئر صدقة جارية بإذن الله تعالى أن donated by Abdul Qadir Lekar Al Islam Majlis Indonesian Sister Sydney Miss Charity الدولة دولة النبال فسد الله أن خير الجزاء وجعل الله في ميزان حسناتهم وسقاهم الله من أنهار الكوثر آمين والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار تقبل يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين آمين بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى